سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. اليوم رسمة رائعة من الخيال، ونشوف مع بعض أهم التفاصيل في هذه اللوحة، وسنرى أيضا كيفية دمج الألوان بطريقة سهلة ورائعة إن شاء الله. باللون البني وضعنا باللون البني في أجزاء معينة وتركنا الباقي، وأيضا الأخضر سنضع باللون الداكن في أجزاء معينة، وبلون تاني لون الإضاءة اللون الفاتح بنضع، وبعد كده بندمج الألوان هكذا. طبعا الجزئية المنحدرة الرملة هنا، وفي صعود خفيف. شفت دمج الألوان مع بعضها، وضعنا كل لون في مكانه، فحدث الدمج المبدئي بشكل رائع جدا. وبأكد على كلمة الدمج المبدئي، لأن هيحصل لسه دمج آخر ونضع أضواء أخرى اللي هي التفاصيل والملامح اللي بتظهر بشكل رائع جدا. تابعوا معي. الشجرة نملأ مساحات الشجرة وفروعها بلون مبدئي أيضا بدون تفاصيل. البيت الصغير اللي معانا ده محمول على الشجرة. طبعا الرسمة دي تعتبر رسمة خيالية، بنتخيل وبنرسم ما نتخيل. جانب من البيت مضيء والجانب الآخر مظلل، والجانب المضيء ده نظلل الجزئية اللي تحت السقف بهذا الشكل. نكمل بقية البيت بألوانه المبدئية، علشان بعد كده لما نرسم فروع الشجرة نرسمها بشكل مريح بالنسبة لتحت البيت والفروع اللي هتكون ظاهرة من ورا البيت. فكان مهم ان احنا نخلص البيت الاول، واحنا شغالين هنزود الظل في بعض الاعماق هكذا. الجزء اللي تحت البيت ده خد ظل زيادة شوية، وهنا الفواصل بين السقف والبيت، والفواصل اللي هتكون بين الجذوع نفسها هنزود الظل تاني بشكل أكبر شوية وبشكل مناسب لكل جزئية. خلونا نكمل الفروع الظاهرة من خلف البيت. علشان كده رسمنا البيت الأول. هنا بنزود الظل شوية، كل مرة بنزود الظل شوية في الأماكن العميقة ويحدث التباين. وتابع سنضع الأضواء أيضا هكذا، ولسه هنضع أضواء أعلى. هنرجع على هذه العناصر مرة أخرى، نتنقل بينها بوضع الأضواء والظلال. المجسم مجسم السطح، وهنا مجسم الشبابيك والأبواب، وإضاءة خفيفة كده لتظهر هذه الفروع الشجرية هكذا. كما وضعنا الأعماق بالظل، الظل في الأعماق، نضع أضواء مناسبة في
الأجزاء المرتفعة في تفاصيل الشجرة. طبعا في الجزء بنزود الإضاءة في الأماكن المرتفعة دي. وهنا تفاصيل الشبابيك. طيب نترك البيت قليلا ونذهب للأماكن الخضراء. على اللون الأخضر وضعنا اللون الأصفر وقليل من البرتقالي ليأخذ اللون الأخضر لون الحرارة، ونضع تفاصيل الأخضر هكذا، الإضاءة من أعلى لتظهر هذه الألسنة بهذا الشكل الرائع وهذا التدريج اللوني الرائع بالنسبة للأخضر. أغصان الشجرة بلون داكن، وبعد كده إضاءة بنزود الأصفر شوية ونزود الأصفر، وخاصة في الناحية اليمين دي ناحية الإضاءة فيها الإضاءة والحرارة هكذا على هذه الأغصان وأوراق الشجرة. وهنا إضاءة الرمال الرملة، ونزود الإضاءة في الأجزاء المرتفعة دي، هنزودها تاني. وهنا الإضاءة أعلى على الإطلاق بهذا الشكل، ثم نقوم بدمجها هكذا. باللون البني بدأنا نضع مرة أخرى وندمج الألوان في بعضها. وشاهد معايا الأمواج وكيفية رسم الأمواج بشكل سريع جدا. وضعنا مجسمات الأمواج بهذا الشكل، وزودنا الظل في أصل كل موجة، ثم نقوم بوضع الأضواء على أعلى هذه الأمواج. كل موجة تاخد أضواء جسر ضوئي في الجزء المرتفع، فتظهر معنا هذه الأمواج بشكل جميل وملفت وسريع. وقبل ما نضع الأضواء خلونا ندمج الألوان بشكل أنعم هكذا، ونضع باللون الكشميري في هذه الأماكن متأثرة بحرارة الشمس، ثم نضع الأضواء على كل موجة، نضع الأضواء من أعلى هكذا، ثم نقوم بدمج هذه الأضواء أيضا كما دمجنا الظلال. الأمواج البعيدة صغيرة، بلون الإضاءة نزود الإضاءة على الموجة القريبة دي هكذا، ونظل المجسم المياه على الشاطئ تظليل مجسم ده بيظهر التجسيم وبعض الأمواج الصغيرة وضعنا ظلالها، ونضع الإضاءة عليها مرة أخرى فتظهر كما ظهرت الأمواج الكبيرة هكذا. طبعا في أطراف المياه على الشاطئ هنزود الإضاءة أيضا. تابع معايا دمج، ثم بعد ذلك نزود الإضاءة ونزول الألسنة المتدفقة بهذا الشكل. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. الآن بنضع اللمسات النهائية اللي هي أعلى أضواء على الإطلاق، بنضعها في أماكنها سواء على المياه أو على الصخور لتنتهي رحلة اليوم. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا في هذه اللحظات. وختما أدعو الله للجميع بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة.
اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نذل أو نجهل أو يجهل علينا أو نقترف سوءا أو نجره إلى أحد من خلقك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واهدنا بهداك إلى ما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب لا تجعل عيشنا كدا، وصب علينا الخير صبا يا أكرم الأكرمين. وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة وأجواء جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.